ساعة احنا بنروح هناك وناكل تراب، خلوا هناك استراحة ولا ركض الجو الليل طلع. يا جماعة الخير، شين عزبتنا ومزين امورنا، وكل ما جينا مكان لا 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 الهواء قوي وفي عجة بالعربي. الخطة وش يا ابو؟ اللي تبى ابراهيم مرة. نكس جنب اجدار. لازم منها. ايش فرشت هذه؟ من الصبح اقدر انزلها. عبد المجيد قاعد انزلها. اي صح الفطور عليها. الفطور عليها ولا كان انت ما تعرف والله العظيم ما تكون نفس وش وضعك. كذا كذا رح. طيب يا اخوي. ابك رح وراك رح. عجة ما يجيها. عجة. عجة تراب يا اخوي غباء. نزل نزل. ادار والله مصدق. خلاص كل ابونا مصدعين، كل ابونا. عشان عجة ما تجيها. عشان عجة ما تجي. عشان عجة ما تجي. دقيقة. لا موضوع طرف الفرشة. يلا السبرة وين؟ انا والشلة الثانيين جوا. استعجل انت وياه. اخلاق يا جماعة الخير زفت. الليل العلوم. ايش فينا منافسين؟ تعبنا من اليوم حنا في مجاهد. ايش جايب معك؟ ايش جايب معك؟ ايش جايب معك؟ جايب معي فطور، بشرب الفطور. في ذمتك؟ اي نعم. يلا وجهك. ليه هناك ثلج حنا ولا ايش السالفة؟ لا لا حق عسير يا ابو الحي. اي كويس. الله الله الله، ضمنا الفطور الاول برطم. ضمنا فطور. انت الظاهر ما عندك فطور يا ولد. والله قاعد تروح. ما في فطور. انا في فطور. لا ما في فطور. عيال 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 قولوا لي الله. هذا فطورنا، هذا فطورنا حنا. حنا مزينين سمبوستنا. على كيفك عبد المجيد، دقيقة دقيقة على كيفك. اعطونا الصحن هذا وخذوا الصحن هذا. يا اخوي خلي هنا فنص فنص، انت بتجي تعال هنا نظام نظام. عيال اصبر ترى ما بعدين تكلم خلاص. مدرس خصوصي صار شكله مدرس هو. والله مدرس خصوصي يا عيال، ايش السالفة؟ الله الله الله، لا لا لا، ضمنا فطور ضمنا فطور. انا اقول عزيز ما يخوننا، اعرف عزيز. والله ان قلنا يا ولد الرجال بيخوننا. وش جايب وش جايب؟ ورني ورني. ابك حاطني الصحن تنشد بعد وين انت رايح؟ الله الله الله. انا بصور بكتب جمعة صبايا. لا ما احترم نفسك. جاهزين فعالية على كيف كيف. اركب ساعة ساعة بالجوال، طالع بالجوال ولا اقدر انزل بالسيارة. صوت عربية. حبيلو يا حبيلو اطبخ واشوي واغبيلو يا حبيلو يا حبيلو يا حبيلو اطبخ واشوي واغبيلو يا صندوق بدري بدري. مساكم الله بالخير، اهلا بكم يا حباني. العلم عفاكم والشر اخطاكم. هنا 2000 ريال بتكون من نصيب من؟ طيب الطريقة كيف يا عيال عشان تفهمونها؟ في صندوق وفي كل لون موجود من الالوان الموجودة. حلوين؟ طيب في كل صندوق او كل ممر منكم واحد عليه X. اذا جيت على لكس، اذا جيت على لكس تاخذ حد الصناديق، تطلع برا وتاخذ حد الصناديق، وعلى كل صندوق ترى فيه 100 ريال. حلوين حلوين، فهمتوا يا عيال؟ اكيد ما نبى ابتسام، ابتسام ما نبى. زين عيال، جاهزين؟ يلا يلا. هذه كم؟ كم؟ 2000. تصريحك سريع سريع. تصريحي ابى افوز على برطم لاني احب اللون البرتكاني وابي اخذه. برتكاني. تصريحي العشير على الصدام، مو برايي. تصريح الكل على الصدام. لعبتي اللون الوردي. يا يشوفون بنفسهم، يشوفون في نفسهم. والله اني دايرينكم ضايعين كلكم. بسم الله يا ربي يا كريم. روح يا ابو سعود، روح مين؟ بعد اللي بعده اسود. تعال تعال تعال، والله طرحت يا عوض. ياسر مين مين مين؟ عبد المجيد مرزوق برا. يلا برا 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 برا. الحين ياسر ترى عندك صندوقين. برا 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 ياسر عندك صندوقين. ياسر يلا برا دقيقة. ياسر ترى عنده صندوقين، صندوقين ابيض. يلا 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 بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. ياسر عطني شريك. 300 300 300 300. سلمي على الترويح قايل لك ابيض اكس. عطني عطني قايل لك سلمي على الترويح قايل لك. يا الوحش الى الوحش الى الوحش الى الوحش. روح روح روح، بقفل الملفات. تقفل ملفاتهم اليوم كلهم كلهم. والله خطير خطير. راح يا رجال، راح تعال. ما جانا شيء، حذفها زين. طيب انت في غش. يلا okay okay okay. ابيض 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 ابيض، بغير بغير. X عطني ابيض ابيض يا ولد بغير. هناك هناك. دقيقة. X X X X من برا يا عشير برا. يلا برا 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 برا. يلا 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 يلا. عجبني يا غش. يلا يلا والله ما لعبت. يلا العشير ودعنا. العشير ودعنا. العشير ودعنا. طبعا مخرجنا ابو سلمان، والله ما ادري عن ابو سلمان. من عليه بيضبطنا بيضبطنا ان شاء الله. ايش؟ يقول يبك تغشش يا من هذا؟ ياسر! ياسر تدري انك اخذت 500 الحين. 500 500 باقي 500 باخذ. انتقل الابيض. يلا. حق ايش بيسوي؟ حظك يا برطم، حظك يا برطم. راح دوس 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 برطم عندي. وين الاحمر؟ هذا الاحمر ها. ابيض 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 ابيض. yes! بدري ابيض اللون. والله جاك على الطالب. ازرق ازرق ازرق. لا والله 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 اللي عندي بس والله انا ازرق. ابيض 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 ابيض. يا حلو احمد هنا هنا بعيد عنه. X ازرق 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 ازرق. عبد المجيد روح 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 روح. عبد المجيد واحد ترى. لا لا واحد ثلاث ازرق ترى. X لا تحلب رجلك عشان ما اكسر. واحد ثلاث ازرق. يلا بسرعة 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 بسرعة. ابيض ابيض يا رجل ابيض ابيض. اسمع يا ياسر ابيض. اللون طاح على ابو سرور. ال X طاح على ابو سرور. عندك ثلاث صناديق، عندك ثلاث صناديق. الازرق. عبد المجيد يملك صندوقين وبرطم صندوق. ككيت من الطرق. اخذت صندوق، اخذت صندوق الازرق. اخذ الازرق. يلا يلا والله ابو سرور مولع الدنيا مولع الدنيا مولع الدنيا. راسك راسك راسك. هذا الازرق هذا الازرق. ليش تضرب راسك؟ X. الازرق الازرق جاء جاء. احمر روح. ياسر وش الصندوق؟ الصندوق الابيض. اشوى اطلع الصندوق الابيض. ليه؟ وين الصندوق؟ باقي الازرق، باقي الازرق. والله خطير. X. يلا يلا X. عندي ازرق. احمر. ازرق. تعال تعال يا عبد المجيد سرحان برا. بالعود انا، بالعود انا وياك، قل لنا تدري شو الموضوع الحين؟ الموضوع الحين ياسر كم عندك صندوق؟ عندي يا ولد خلاص كوشت على الكل، باقي صندوق، باقي الازرق وذاك باقي، لا ذاك خلاص قفلته. انت اخذت كل شيء. اي اخذت حق ابو سرحان. لا لا لا، هذا عنده صندوقين. صندوق انا عندها الابيض و اي، وانا طيب الاسود وهذا حق عبد المجيد. ايوه ثلاث صناديق انت. وين وصلت؟ لا صندوقين، هذا صندوقين، الاسود والازرق. الاسود اصبر خليني، الاسود والازرق عندي ياسر بس، وانا عندي البرتقالي والابيض. انا عندي الازرق و طيب الموف المن؟ الموف طلع 500 بس فيها. ايه حلو. يلا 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 يلا. ازرق ازرق روح. يلا يا بطل، بعد اللي بعد اللي بعد. X. فايز عليك فايز، 500 ثانية باخذ يا بطل. يلا ناوي ناوي بالله ناوي بالله يلا بالله. ازرق. يلا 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 يلا. ازرق. 1000. اخذها 1000 ريال. باقي 1000. باقي صندوق، باقي 1000 صندوق الاسود. اي خلاص كفيت الازرق، نجيب الازرق. حلو، باقي لها الابيض والبرتقالي. حلو حلو. اسرع. ابيض. انت عندك ابيض؟ ابيض عندي. اي طيب. لا لا هلا خطوة هنا في الابيض وخلاص تبقى هناك بس. اطلع برا، اطلع برا، اصبر اصبر اصبر. لا زاحف هذا دقيقة. خلاص الحين انت انتقلت هنا، انت في المرحلة الثالثة وهنا في المرحلة الثالثة. اذا جاك برتقالي تروح في المرحلة الرابعة. okay خلاص خلاص. في لجنة تحكيم. قل له يلا، قل له يلا اختر احد الصناديق اللي قفلها واخذ 500 ريال. والله الازرق. الله يجعل ذمك. الازرق خلاص الله يجعلها. هذا حق يا ابوي، حق الناس، حق الناس. يلا العب. ترى اذا اخذت الصناديق المقفله ايه شويتها برجلي يا ولد، رجع للماء. لا عادي عادي. ابيض. الله اكبر يا ولد، اللي دعاله من هذا يا ولد. قبل 500 500. تعال على الابيض، تعال على الابيض. الابيض هنا صح؟ اي. لا لا لا، هذيك شو طيرت. قل يلا يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد. ازرق ما له دخل، ما في احد ازرق. يلا تعال. ما بشوت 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 بشوت. اسود. شوف شوف شوف. انت شفت انت. يلا على السكر، بقفل ال 500 الاخيرة تكفى. تكفى ال 500 الاخيرة، تكفى يا ابو حي. احمر. لا مقفلة. يا رب يا كريم، يا رب يا كريم. برا برا. ازرق. ازرق ما له حق. خلوه تهويشه تهويشه. هذا ما لا. X. خلها. ما احمر. بسرعة بسرعة بسرعة. فز فز. ابيض. يو يو. يا كريم يا رب. باقي على كل واحد حبه. يا رب يا كريم. شوف والله اني اقدر اطلعك، بس انا بطقطق عليك وباخذ الاخيرة. هلا رح رح رح. لا شفتك على البيضة، قسما بالله على البيضة. ليش تاخذها؟ والله يغش، والله العظيم. لا لا ما جيت ما جيت. باقي لي واحدة. حتى الفلوس، حتى الفلوس وين؟ هات 500. كيف الملابس؟ ما الملابس شريفه، ما هي زينة، ما هي زينة. انا 500 فلوسي فلوسي. شكرا لكم متابعينا الكرام، هكذا صارت المعركة، وابشركم الامور زينة، وفاز ابو سرور في كم؟ كم فزت؟ كم فزت؟ 1500. مبروك. انا 500 ساقه. جاب ال 500 وينه؟ اعطيته 500 حقتك. هذه مني بشار الفضيل البطن. والله اتخذ. يلا يلا. شكرا.